بس اعطيني مجال اقول لك بس والله ما يصير هيجي. هسه انا ذابيني بالسجن هنا وهذا يسوي لقاءات فاشلة عايبينه تحت. اي صحيح هم قادرين بس على عالم الفقرة. انت هنا تدري اني يعني كنت اتوقعك انسان سخيف وهيجي بس اكو شيء هو عندك ويستخدمه غيرك. شنو؟ بس الحمد لله طلعت اسخف من توقعاتي. يمي مدبوزه مدبوزه. ايش فيك؟ شنو يعني؟ شنو محتواك هذا؟ لا، واحد اذا ياكل شيء حلو ناكل نسميه مدبوزه. زين اذا انت تطور محتواك شو تسوي؟ اكل شيء حامض او مالح. حلو، يعني حتى تنطي طعم جديد للفيديو. بس والله يعني جريمة، والله ظلم، انت يعني هاي الامكانيات كلها ذابينك هنا بالسجن؟ وهذا اللي عنده ثلاث عارفين ضمه؟ اكو شيء بين يديك وبلغ عليك. ترى والله صدفة انتم مش فيكم يسطونا. يعني هو احنا شو مسوين؟ احنا صح تافهين بس لا فتنا ولا بقنا، قابل مثل هذا جيراننا كنت اخته ودفنها وما حد يدري بيه. هاي من يمي حتى اثبت لكم انه انا مو فقر، بس هو هذا جيراننا هم كلب، يعني يشوف مقاطعه وما يحط لايك. وانت بعد كيفك.